تقريبا امنا روحيه، مش يعني امنا مقاما مش سنا. لان الست دي عباره عن احاسيس ومشاعر وعطاء ماشي على رجلين. نعم، وهي بتحب كثير تساعد المواهب الجديده، وهي كانت سبب اساسي في اني اعمل مسلسل اين قلبي. وده كان سبب كبير قوي في انه يعمل لي جماهيريه. كان دور قوي جدا استاذ اين قلبي. في غرض ويانا في الاستوديو وراح نشوفه، واللي بيعني له الغلط بيروح يجيبه اكيد. صورة طبعا المخرج الراحل قرية على طول بدون نقاش. أنا دي ممكن آخدها أكيد معايا يعني. أكيد. الله يرحمه. تفضلي. الله يرحمه ويحسن إليه. كان نفسها أساسا يعني أنا هاخد الصورة دي ليا بعد إذنك طبعا. أكيد. وأنا بشوف إن هو رغم عبقريته وعظمته أحلى ابتسامة في الدنيا وأكتر راجل متواضع قابلته في حياتي بصراحة. كان بدايتك ليها ومن دعوات امي ليا اني الحق اشتغل مع هذا الاستاذ العظيم. واشتغلتي فعلا معه؟ بليز. ممكن اكيد يرجعوا لك بعد التصوير. بس قولي لي بدايتك وياه كانت فيها موقف. كان انا ما بصحاش بدري خالص الا لازم يكون عندي تصوير. تقريبا امتى مثلا تصحي؟ لا ده مش موضوعنا. 4 طيب وبعدين؟ مش موضوعنا يعني. 4 بتصحي دايما 4 anyway. فجيت استاذ جابي اخوي كلمني من افلام مصر العالميه، قال لي انت هتكوني عندي الصبح الساعه 10 في المكتب. فقلت له مين انا 10 دي؟ لا انا ما بصحاش 10 دي خالص. فقال لي الاستاذ عايز يقابلك. قلت له انا هبات تحت المكتب. وقعدنا نضحك وكده، وبعدين دخلت على الاستاذ يوسف شاهين. دخلت عليه وقعدت اهزر معاه وكده، وهو كان دمه خفيف جدا. فبيقول لي ها شفتي لي ايه من افلام؟ قلت له الحقيقه يا استاذ انه انا معظم افلامك يعني ما بفهمهاش. كنت كده على طول كان فقال لي يعني حماره. فقلت له انا و70 مليون تقريبا يعني مش لوحدي. يا ويلي كنت جريئه وياه جدا. فهو يمكن حبني ساعتها بقى انه قلت له مش كل افلامك، بس انا في افلام كتير ما بفهمهاش لحضرتك. طيب ورحتي وعملتي اللقاء وكان عايزك ليه؟ كان عايزني عشان هي فوضى. خلينا نشوف على الشاشه سوا. يلا. وقف بقول لك وقف. قول له يوقف. وقف يا عم ودينا عند المرسى. قول له يوقف. الله على بالك. لا يا زلمه يا باشا يا نازل بسرعه. ما بعرفش اعوم يا باشا. يا جدع يا طبعا هذا الفيلم اثار يعني قصص ومشاكل كثير، لانه موضوعه كان جريء جدا لدرجه حتى الاسم كان عليه كمان اختلاف. احكي لنا. انا مش فاكره ان كان في مشاكل كبيره غير انه الاسم نفسه كان يعني لازم يتقال بشكل معين. هي فوضى مش هي فوضى، يعني ايه؟ سؤال مش تقرير. بشكل سؤال يطرح بشكل سؤال. لا هي فوضى غير لما تقولي هي فوضى. صحيح. فاهمه؟ بس يعني مش بتاكدي ان هي فوضى، انت بتساليها. هي فوضى بالظبط. اكزاكت. انزين وانت هذا الدور لحد الحين ما شاء الله اصداء النجاح وبتلاحقك بكل وقت والناس تكلمك عنه. وانا من اكتر البنات اللي حبيتها نور، اللي هي كان الدور ده. والحمد لله الحمد لله انه الفيلم ده لما رحنا عرضناه في مهرجان فينيسيا كان استقبال عظيم ليه بشكل حقيقي. كنت مطيعه جدا انت ليوسف شاهين، كنت بتنفذي كل اوامره بالحرف. هو اي ممثل لازم يبقى مطيع لاستاذه، بس كمان انا مطيعه عموما. يعني انا طالما ارتضيت اشتغل مع مخرج فانا بالتالي اداه من ادواته، فلازم ابقى مطيعه للمخرج ده. يعني دي صفه فيا عموما، مش الاستاذ تحديدا. اي مع اي مخرج فعلا ختام اعمال تعاملها فعلا. يوسف شاهين كان مع منى شلبي مخرج. وكان نفسي يبقى اكتر يعني، بس الحمد لله. الحمد لله. طيب راح نشوف الحين ويانا غرض ويا الجمهور بالاستوديو، وحد منكم راح يروح يجيبها. لا ما يخصنيش اكيد. لا ده ليك. ما ادري كل شيء جايبين لك اليوم ما ادري. خلينا المفروض ان هذا مثل الشماغ العراقي، المفروض مو مخليه شيء بالكبد. شكرا.
طارق العلي من اكثر الشخصيات اللي اديتها وببراعه ومهاره شخصيه المواطن العراقي. ايوه شو ما السؤال؟ لبستها. ها؟ ما لبستها. لا خلي الحين. ليش ما لبستها؟ عفيسه. كاركتر. اي بس انا احب اوضح نقطه مهمه ممكن جدا. تتكلم معي عراقي بس مثل ما انا اشوفك كممثل عراقي. اي يعني احنا لما سوينا اي جسدنا شخصيات عراقيه. هذه نقطه للعالم كله. إيه. من يقول ان نحن استهزأنا او بالشعب العراقي او هذا، لا، الشعب العراقي شعب له احترامه وتقديره وله حضارته طبعا. وطبعا احنا كنا نتكلم عن نظام معين وكنا نقلد نظام معين او شيء معين، لكن الشعب احنا ما نستهزئ باي شعب في الدنيا. لكن احنا حتى هذا الاحداث اللي صارت عندنا في الكويت احنا قلدنا بعض كاركترات كانت موجوده، ولكن الشعب العراقي شعب مثل ما تفضلت اخت منه له حضاره وله هذا، ونحترم الشعوب كلها، والكويت بلد سلام. طب خليني اشوفك في اليمني كيف؟ ها؟ في اليمني كيف؟ ايه عاد قد انا اقول لك حاجه. ها انا لنا في هذا قد انا قد انا اي طبعا انا اشتهي اقول حاجه بس منه ما تعرف سمعنا لكنات متعدده ومنا جالسه تستغرب ايش هاللكنه وش يقولوا. راجعين لكم بعد الفاصل بنفسرها وراجعين. دير بالك الياهل لشوفه خشه، دير بالك الياهل لشوفه خشه، حمود بكشه. آخر من يعلم اليوم النجمة الجميلة منة شلبي والنجم الرائع طارق العلي. راح نشوف شيء على الشاشة ونتكلم وياكم. أظن ما يصير إن أنت تكوني هنا وما نتكلم على هالعمل. كانت خايفة جدا قبل حرب الجواسيس، وكانت خايفة كمان وهو بعد ما هو بيتعرض كانت بتخاف إن هي تخرج في الشارع عشان كانت خايفة من الناس. لا مش مطلقه طبعا، لانه في بطوله اولى، يعني بطوله اولى بس مش مطلقه، لانه استاذ هشام سليم واستاذ باسم ياخور ودول ناس ليهم تقلهم وتاريخهم الاثنين، وفي مدام فادي عبد الغني ومع الاحتفاظ بالالقاب واستاذ احمد فؤاد سليم ومحدش بينجح لوحده خالص. انت كنتي مرعوبه من المسلسل ده؟ انا سبته كتير، يعني سبته ورجعت له يعني. ليش؟ انا اول ما جالي المسلسل ما كنتش عايزه اعمله خالص. ايش السبب؟ ايش اللي كان؟ كنت قلقانه جدا، انا شخص قلوق شويه وبخاف جدا. يعني خايفه من موضوع الفيلم موضوع المسلسل عفوا، خايفه منه ولا خايفه انه هذه بطوله لك، اول بطوله تعتبر اولى؟ اول تقريبا، وكمان بلس ان انا كنت خايفه لانه الجاسوسيه تحديدا يا بتطلعي فوق يا بتنزلي تحت. ما عندهاش، ما هياش عمل درامي اجتماعي في ناس تحبه وناس ما تحبوش. لا، هي يا تحبيه يا ما تحبيهوش خالص. يعني يبقى من مسلسلاتك المفضله اللي تشوفيها بعدين صحيح كل ما يتعرض، يا اما تحاولي اول ما تشوفيه. هو هذا صحيح كان قصه حقيقيه او مذكرات حقيقيه؟ طبعا في بعض من ابداع وخيال الاستاذ بشير الديك، سيناريست كبير وله تاريخه وله باع كمان في كتابه نوعيه الدراما دي. بس في جزء حقيقي وفي جزء مأخوذ عن روايه استاذ صالح مرسي، في جزء تاني ابداع استاذ بشير. زين، ومبسوطه بنجاح المسلسل؟ احلى حاجه في الدنيا انك تنجحي، احلى حاجه في الدنيا اللي هو دي حاجه بعد الصحه والستر بتتمني ان ربنا يديمها عليكي لحد ما بعد الشهر لحد ما اموت يعني. بعد الشهر عنك، بعد الشهر عنك. في عائله القرقعان اثارت مشاكل وجدل كبير جدا. ليش؟ لانه قالوا انه طارق العلي ساعات في بعض الالفاظ الخارجه ممكن يقولها اثناء المسرحيه، وفي احد طلب منك ان انت تحط علامه للكبار فقط لانه استاء انه كان داخل هو واولاده ما عجبه الالفاظ اللي كانت تنقال في المسرحيه، وهذا وتكلموا عنها الصحافه وسوت مشكله. لا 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 ما كان في مشكله، هذه نقطه احنا لازم نعرفها. هي مسرحيه كبار وبعدين عندنا رقابه واحنا رقباء على نفسنا. مسرحيه كبار؟ لا اقول لك. اي
واحنا رقابه. لو كبار لما تقول مسرحيه الكبار يعني مفروض فعلا لا هو مفروض عليه الكبار. خليني اقول لك شيء. ما هي مسرحيه اطفال قصدك؟ خليني اقول لك. لا ما ابغى الحين اعرف. اوكي مسرحيه للكل. يعني حتى اطفال يحضرونها وفي اعمار معينه.